في البن وطار الرقاص ما دار. طافي النهار انا نبدل ما دار. كمية كتار بالك تفهم الافكار. صغرك طار وما يتعاود بالفار. message les rappeurs يا خو، سقموا رواحكم، ما نخدموا حاجة شابه، كونوا productifs، appliquez-vous و on démarre يا خو، parce que pour ma part انا نحن نبدا. و un grand big up l'émission 7 mesures، خدموا حاجة شابه و c'est tout ce qu'il fallait pour le rap algérien. تكون chaque domaine يكون spécialisé واحد فيها، ماشي واحد يديرهم كاع ولا يخير côté واحد ولا شغل. نسحقوا هاد les rubriques، هاد les interviews. Big up à vous، merci pour l'invitation و on est là. كتيبة مرقد كان بابا.